صبح الله قبر من هو صباح الجماعة، غاب عنا صدق ما عادة بشاعة، في عناقيد بردية تجي مجتمع، لين تاخذ فوق قبره حوالي ساعة. راح عبد الله فقيده سماه ربعه، السما مستحشه والربع مرتاع، دايم سنين النشامة تمر بسرعة، لو نفوس الكون كله بها طماعة. فيصلي والله انه ما هو من طبعه، يترك الشعب السعودي تزيد اوجاعه، شعب حبه لين حتى روى من نبعه، مات من حر الظما في نهار وداعه. واحتريت الشعر حتى يكفكف دمعه، بنشده وشلون حاله وكيف وضاع، مير شفته مثل حالي يدور فزعه، ولا لقى غير العباير مع فزاعه. آه يا كبر الخسارة وحر الفجع، ودي أسلب حزني يطق صباعه، غاب برق في المساري يونس لمع، من يعزي روضة خريم في مرباعه. صبح الله قبر من هو صباح الجماعة، غاب عنا صدق ما عادة بشاع، في عناقيد بردية تجي مجتمعة، لين تاخذ فوق قبره.